مالكش حل. طب لو رحنا بقى اسكندريه عشان حابين نقول للناس مع ما شاء الله هذا التقدم الملموس والواضح، ربنا يوفقكم انتوا وجماهير اسكندريه الحقيقه، لان انا كان احساسي وحضرتك اكدتوا لي ان هم شركاء معاكم. شركاء معانا. الاتحاد السكندري رايح على فين الموسم ده؟ انتوا استراتيجيتكم ايه؟ البقاء، الاقتراب بالمربع، المنطقه الدافيه؟ والله انا اقول لحضرتك حاجه، هو حسام وابراهيم شخصيات غريبه. غريبه يعني ايه غريبه؟ عندهم الحماس يتعبى في ازايز ما شاء الله، وعندهم الاخلاص فوق الوصف، وعندهم حته بتربطهم بالدين والخوف من ربنا. الله. فدي عناصر ضمير. هم دخلوا الفرقه لقوا فيها شيطان بعدوه. شكرا. اشتغلوا. انا اتخضيت لما فوجئت ان حسام حسن بياخد 8 ناشئين من فرقه ال 95، وخفت على الاولاد. للوهله الاولى خفت ان دول ذخيره المستقبل لا ينكسروا. هيحرقهم. يعني نمره واحد، انا عندي هؤلاء الجرعه التدريبيه بتاعتهم مثلا 6 ساعات، بينما اللعيب الممتاز بيتمرن مثلا 14 ساعه. لما احط الاثنين مع بعض اكيد ده هيجي له تمزقات، مش هيتحمل اكيد، يبقى انا بحرقه. لكن سعدت جدا ان لقيت حسام بينزل الناشئين بتوعي واحد بعد الاخر. ده وقف وثبت نفسه نزل الثاني، ثبت نفسه نزل الثالث. وقع من عندي 2 اصابات نتيجه عدم تجهيزهم بدنيا في السنوات السابقه. صحيح. فابتدينا نمشي ان احنا بنجهز اولادنا، اللي بيشترك. عمل حاجه تانية الناس فاكراها ان هي ضرر على النادي، لكن انا واخدها ان ده دافع. ايه هي؟ جاب لعيبه من تحت السن من الزمالك ووادي دجله، دي خلت الاولاد عندي تحصل عندهم غيره. ايوه، بقصد انه يقول له ده انا جايب من تحت السن ومن بره الاتحاد. انا واخده عرى 6 شهور، انت في ال6 شهور جهز نفسك. هتيجي ولا لا؟ هيجي منك ولا مش هيجي منك؟ لان في الممتاز الناس ما بترحمش. اتشرحت كده، انا فهمتها كده، ومتهيألي فكر حسام هدفه كده. ده. خلي بال حضرتك، احنا كمجلس اداره بندي المسؤوليه للجهاز الفني وبنبعد. ده واضح جدا الحقيقه. لدرجه ان حضرتك ممكن تسالني تقول لي فلان انتوا بتتعاقدوا مع فلان، اقول لك ما اعرفش، ممكن اسال كابتن حسام دلوقتي يقول لي. صحيح. لان هي كابتن حسام لما جه عمل حاجه خضتني، مشى 7 لعيبه من عندي. يعني 7 لعيبه، انت 30% من الفريق. بس مش خضتك، انت عايز تعرف هي رايحه على فين. خضتني. هجيب منين؟ يعني انا عندي ماتشات لعبتها 11 لعيب و3 في الاسكور. 3 في الاسكور. طب اجيب منين؟ لكن هو الحمد لله هو مخلص وربنا عطاله. سبحان الله. لما نيجي نحسبها بالورقه والقلم، فرقه نادي الاتحاد ما يعملش الانتصارات دي. صحيح. بالورقه والقلم. لكن الاخلاص بيخلي اللعيب 2 لعيبه. اكيد. حب اللعيبه لبعض بعد خروج الشيطان منهم، اعوذ بالله، بقى بتوع ربنا، فربنا بيديهم لكل مجتهد نصيب. زائد الباور اللي يخلي اللي ما يشوفش يشوف، اللي هو الجمهور. هو كمان حسام لما اطلق على المجموعه دي من اللعيبه الشباب، يعني زي ما انت بتقول عليهم شطار ما شاء الله، فبيقولوا لي هو يعني الاستاذ عايز يقصد اللعيبه اللي حسام اطلق عليهم فكره الشياطين. هم دول. هم دول. وانا انا مسمي حسام والجهاز اللي معاه فرقه ناجي عطله. فرقه ناجي عطله جايه تضرب كل خلاص بقى، بسم الله ما شاء الله، بيعملوا حاجات انت تقعد تستغرب لها، لكن الحمد لله ربنا كرمهم لان مخلصين وضميرهم كويس. انا اقول لحضرتك حاجه ما جاتش على ذهن حد. احنا تملي بلد متخوفه تلعب على المضمون. صحيح. انا اتمنى ان حسام وابراهيم يروحوا يمسكوا المنتخب. الله. اتمنى. وتفرج حضرتك منتخب مصر هيبقى شكله ايه؟ اتفرج حضرتك عفاريت منتخب مصر تعمل ايه. الله. ادوا له الفرصه يا جماعه، ادوا له الفرصه، مش هنخسر حاجه. ما احنا غرمنا ياما ودفعنا فلوس ياما وجبنا اللي يستحق واللي ما يستحقش، وخسرنا بطولات وما رحناش بطولات، بالرغم ان ده ضد مصلحتي كنادي الاتحاد. انت بقاء وافضل لك، بس انت حضرتك ابن مصر مش بس. لا انا بتكلم على الكوره بقى. انا بقول لحضرتك بتكلم على الكوره. لو في الكوره مصلحتك، لكن لو على البلد حضرتك بتوسع. انا بقول يا جماعه بتوسع الرؤيه. الناس دي يا جماعه مخلصه، الناس دي مخلصه، الناس دي ما فيش زيها، الناس دي ما بتخافش من حاجه، الناس دي قلبها من حديد، الناس دي بتتقي ربنا، الناس دي بتخاف من ربنا.
واللعيبه تحديدا، وحضرتك طبعا سيد العارفين عايزين نوضح للناس، اللعيبه بتشوف الجهاز اذا هو صالح بيصلحه، اذا هو طالح بيصلحه، او اغلبيتهم هو بادئ بنفسه، هو شخص زي ما حضرتك قلت مخلص، ازاي اللعيبه مش هتبقى مخلصه يعني؟ وكانه القياس مع الفارق هو الامام يعني، اذا كان الامام يعني رجل دين وذو اخلاق وكذا هتصلح الصلاه وراه يعني اكيد. اذا كان رب البيت طبعا طبعا بالاخلاص ماسكنا، احنا المره دي نقول بالاخلاص ماسكنا. لا هو الحمد لله احنا ربنا كرمنا بيهم.